Alors, on va commencer l'exercice. Quel exercice? Exercice 5, c'est ça? Oui, monsieur, Oui. la première fois. L'exercice 5 sur la série de révision. Premièrement, simplifie cette expression. Alors, ça va donner quoi? Exponentielle de x carré plus 1 fois exponentielle. Donc, exponentielle de a, le tout à la puissance n, c'est égal à exponentielle de n fois a. Donc, on va appliquer la propriété. Elle a l'expression tania. C'est 2 facteurs de x plus ln de. كاينه واحد 2x هنا لا Euh, le 1. oui voilà divisé par exponentielle de 2x plus 2. هي x carré plus 2x plus 1 d'accord اذا finalement اش غادي نلقاو هي عندنا واحد لا propriété exponentielle de a fois exponentielle de b هي exponentielle de a plus b يعني نقدروا نخدموا نطبقوا على هذه على اساس ان a غتكون هذه هي a وهذه كلها هي b ياك ما كاينش كاري مشى الكاري ديجا هبط هذا الكاري هو هذا اللي درتو هنا داكوغ دونك غتولي عندي هنا شحال هي اكسبونونسيال دو اكس كاري مسيو ياسير غير حيد لا كام واخ لحقاش الفيديو كتسجل لا بغيتي تبقى تبان فيها ما كاين حتى مشكل عندي انا انا ما عنديش مشكل واخا واخا خليك اسيدي ما كاينش مشكل يلا alors 2x plus 2 ln de 2x divisé par exponentielle de x carré plus 2x plus 1 نقدروا دابا نخدموا بواحد لا بروبريتي ديال اكسبونونسيال دو a divisé par exponentielle de b هي exponentielle de a moins b donc غتولي عندنا exponentielle de x carré plus 1 plus 2x plus 2 ln de 2x وغادي نقصوا منها لتحت اللي هي moins x carré moins 2x moins 1 شكون اللي فيه النعاس دونك شنو غيبقى عندنا هنا غتمشي x carré مع x carré غتمشي 2x مع هاد 2x غتمشي 1 مع 1 شنو غيبقى اللي غيبقى لينا هو اكسبونونسيال دو ln دو 2x غادي نحاولوا نخدموا بواحد لا بروبريتي ان اكسبونونسيال ديال ln دو شي دو a par exemple هي a bien sûr à condition يكون a strictement positif اذا حنا بالنسبه لينا دابا عندي اكسبونونسيال لاحظوا الاكسبونونسيال مباشره موراها اللوغ هنايا كومبوزي بار لوغ هنا عندي اكسبونونسيال ولكن ما بين الاكسبونونسيال لوغ كاينه 2 هذيك 2 خصها تحيد اذا باش غنحيدها غادي نخدم بواحد لا بروبريتي ديال اللوغ ان اللوغ ان لوغ دو اكس نقدر نكتبها هي اللوغ دو اكس على بيسونس ان اذا غتولي عندي هذه شنو هي اكسبونونسيال دو ln دو 2x لو تو او كاري اذا فينالمون واش غيبقى عندي هذه مع هذه غيمشيو غتبقى عندي هي 2x لو تو او كاري اللي هي غتبقى في نهايه المطاف 4x او كاري سا مارش اذا هذه هي لا سامبليفيكاسيون ديال ا كاين شي واحد ما فهمش شي حاجه با دو كيستيون نو مسيو يلا ندوزو للاخرين alors on va effacer tout ça نرجعوا للورقه دونك هنا شنو كيقول لك résoudre dans 1 plus l'infini l'équation suivante اذا حنا بالنسبه لينا هاد ليكواسيون اللي ديفيني خاص نطومي لا دابا اذا كان اكس هو قال لك ريزودغ هنايا حنا بالنسبه لينا اذا كان اكس كبر من 1 يعني هذه غتكون ستريكتومون بوزيتيف علاش لان 3 اكس غتكون كبر من 3 و 3 اكس موان 1 كبر من 2
اذا ما عندناش مشكل في هذه راه بوزيتيف اللي ديفيني. بالنسبه لنا اكس كبر من 1 يعني حتى هذا غيكون بوزيتيف. دونك بالنسبه لنا اكس كبر من 1 غتعطينا ان اكس موان 1 بوزيتيف يعني هذه بوزيتيف. اذا ما كاينش مشكل. اذا ليكواسيون elle est bien définie sur l'intervalle 1 plus l'infini. Maintenant on va la résoudre dans cet intervalle. صافقين؟ يلا نمشيو نديرو لا ريزوليسيون. يلا شكون اللي حدا شي وليد صغيور؟ انا الله يلا سير طفي المايك خلي حتى تبغي تهضر عاد خدمو. حتى تبغي تسول وخدمو باش ما يبقاش يتسمع الصداع. يلا غندوزو ندوزو الورقه ديالنا. صيفطي عليها ليكواسيون. شنو كانت ليكواسيون؟ ln de 3x l'intervalle moins 1 plus l'infini. L'équation quand il y a ln de 3x moins 1 moins plus le ln de x plus 4 ln de x plus 4 égale ln de x moins 1. X moins 1. Bien sûr, ici, on reconnaît la propriété du log de A fois B. Bien sûr, il y a canon A ou B positif, il y a log de A plus log de B. إذا حنا غنخدموا هاد لا بروبريتي بحال الا غندوزو من هنا لهنا. داكوغ؟ يعني اش غتولي عندنا هاد ليكواسيون؟ إلا سمينا هاد ليكواسيون او دونك او غتولي ايكيفالونت لاش؟ او غتكافئ اش؟ هي ln de quoi؟ De 3x moins 1 facteur de x plus 4 égale ln de x moins 1. يعني فينالمون عندنا واحد لا بروبريتي وحده اخرى كتقول لك إلا عندك اللوغ دو x كيساوي اللوغ دو y tu peux simplifier par log يعني راه x هو y. إذا نقدروا نقولوا هنايا 3x moins 1 facteur de x plus 4 égale x moins 1. Et on simplifie بشويه علينا هي 3x carré plus 12x moins x égale x moins 1, c'est ça? Alors j'ai oublié le 4. On a dit que c'est moins, c'est ça, moins x moins 4. Moins 4 égale x moins 2, c'est ça? x moins 1. هكاك بغينا نشوف واش كاين معنا شي حد ولا لا. مزيان. دونك غتبقى عندنا 3x كاري هنا غتبقى 11x ملي غنجيبو هاد x هنا غتبقى بليس 10x. ايوا هنا موان 4 غتبقى لي موان 3 ياك سا مارش. لان موان 4 فاش غنزيدو عليها بليس 1 غتولي موان 3. ايوا دابا il faut utiliser delta. Quoi est égal delta? Il y a 10 au carré moins 4 fois 3 fois moins 3. Donc 3 fois 3 ça fait combien? 9. Il y a 132. C'est ça? Non, 136. Monsieur 136. 136. Alors, 136. عندها شي عندها الغاسين ديالها كيتحسب ولا لا؟ ما كيتحسبش ياك؟ لأن لا هو 2 غاسين دو 34. 20 دونك 12 ما كيتحسبش. دونك اش غيكون عندنا هنا؟ غيكون عندنا x إيكال شحال؟ هي موان 10 بلس غاسين دو. شي واحد ياخذ كالكولاتريس إلا حدا يحسب لينا هذا العدد. De la racine de 34. 6 ou x égale moins 10 moins racine de divisé par 6. إذا c'est vrai أن هذا négatif هذا. Donc ما يمكنش ناخذه comme solution. Donc هذا impossible. N'appartenant pas à l'intervalle 1 plus l'infini. إذا غنشوفوا هذا خصنا نشوفوا هذا واش كاين في الانترفال 1 moins l'infini. Pardon 1 plus l'infini. شوفوا معايا شي واحد يحسبوا لنا تقريبا الكالكول. شحال كيساوي تقريبا؟ لا ما كاينش plus racine 34 sur 3 شحال كيساوي égale 0,27. 0,27. 0,25. 27. 27. ما كاينش. Donc n'appartient pas à l'intervalle 1 plus infini. ما كاينش. Donc l'ensemble des solutions, c'est l'ensemble vide. Pas de solution dans cet intervalle. D'accord? Oui?
علاش في الاول ما دخلناش الاكسبونونسيال على الالان وما يمكنش ندخلوا الاكسبونونسيال على كل وحده؟ هنا ديري اكسبونسيال هكا واكسبونسيال هكا. اه ما يمكنش. كي غديري لها؟ شنو البروبريتي غتستعملي لها؟ اذا عندك مثلا ا على بي كتساوي سي، كيفاش غديري مثلا اكسبونسيال دو ا بلس اكسبونسيال دو بي كتساوي اكسبونسيال دو سي؟ كاين شي حاجه كتعطينا هذه. فهمتي؟ كل ما يمكن ديريه هي ليكسبونونسيال ديال ا على بيسونس بي هذه ايكال اكسبونونسيال دو سي. هادشي اللي نقدروا نديرو. وهذه تقدر تكتب هكا اكسبونونسيال دو ا فوا اكسبونونسيال دو بي كتساوي اكسبونونسيال دو سي. هادشي اللي نقدر ندير، اما باش نجيب ليكسبونونسيال نحطها هنا وهنا لا. صافي ندوزو لحاجه اخرى. الا ما كانش دي كيسيون بيان سور. وانتم هذا القسم يلا فيه 11 واحد، يلا فيه 10. tout est clair, monsieur. نعم Tout est clair. وي ويا ياسير. لا سوليسيون هي لونسومبل فيد. هي لونسومبل فيد با دو سوليسيون. ولكن هنا ايكواسيون ماشي انيكواسيون. ايكواسيون بيان سور. صافي. فوالا. حيت انا عارف مثلا الا كانت عندنا ايكواسيون ما كيكون عندنا حتى سوليسيون نقولوا با سوليسيون. لونسومبل فيد كنقولوا الا كانت انيكواسيون ما كيكون حتى شي انتر. لا لا لونسومبل فيد سواء عندك ايكواسيون سواء انيكواسيون بحال. صافي واخا. فهمتي؟ يلا ندوزو دابا لهاد ليكواسيون الاخرى. هاد ليكواسيون هادي قال لك دابا ريزودر دون ار. يلا نمشيو نشوفو. اكسبونونسيال 4x يطلع كلشي. نعم ياسير. استاذ خدام في ليكزرسيس 5 ياك. كنلقاو الدومين ديالها بعدا. الدومين ديالها هو ار، ما كاينش مشكل عندنا. عطاونا هو الدومين. ويا ياسير حنا خدامين في ليكزرسيس 5. دابا نتوما عندنا واحد لا بروبريتي كتقول لنا الا عندك اكسبونونسيال دو ا سيبيريور ايكال اكسبونونسيال دو بي، راه اوتوماتيكمون راه ا غتكون سيبيريور ايكال بي. هذه جايه من لا مونوتوني دو لا فونكسيون اكسبونونسيال. اذا حنا ممكن نقولوا ديريكتومون هاد ليكواسيون est équivalente à 4x supérieur égal à نديرو x. موان اكس. مزيان. يعني هي اكس اكبر من زيرو. هي 3x كبر من زيرو. يعني شنو غتعطينا؟ صافي هي من موان انفيني زيرو. هي من شنو غادي نكتب هنا؟ x كبر من زيرو. Supérieur égal à 0. زيرو بلس inférieur supérieur. supérieur égal à 0. Voilà, supérieur égal 0. Donc l'ensemble des solutions, il y a l'intervalle 0 plus l'infini. 0 plus 0 plus l'infini. R plus. واخا كلشي واضح؟ يس. فوالا. ندوزو دابا لي زوتر. حيو بعد هاد السبوره هادي. ندوزو دابا سالينا ليكزارسيس 5. ندوزو ليكزارسيس 6. Exercice 6. كيبان لكم ياك؟ Oui, monsieur. Alors, soit Oui. une fonction f définie sur un intervalle AB tel que A strictement inférieur à B. Énoncer le théorème des valeurs intermédiaires. شكون هي التيوريم دي فالور انترميديير؟ كونتينيو. يلا خلينا واخا يلا كون هما ثلاثه تقريبا 3 فيرسيون. ثلاثه. يلا نورا قولي لنا الاول شنو غنقولوا. بعدا اول حاجه شنو كنبغيو في التيوريم دي فالور انترميديير كيقول لك كونتينيتي مونطري ياك admet une solution unique. L'équation f de x égale 0 ياك admet au moins. لا نقولوا مثلا admet ندوزو هنا غيكون عندكم 3 كا. دونك يا اما تكون عندك au moins يا اما يونيك يا اما دونك راه ديما كنديروا هذا الدياغرام هذا. دابا الا قال لك admet au moins une solution كدير 3 لا غير جوج او الاخر كدير 3 وحده فيهم 3 لا وحده فيها 3 ديال l'unicité au moins une solution dans l'intervalle AB par exemple. اذا الا كانت عندنا هذه شنو كنديروا؟ عندنا جوج ديال لي كونديسيون.
كدير بور كونتينيتي و اف دو افوا كونديسيون 2 هنا غادي نكتب عندي كونديسيون 1 كونديسيون 2 غنزيد كونديسيون 3 هنا كونديسيون 1 كونديسيون 2 كونديسيون 3 اون فا باش ما نبقاش نمشي نرجع للاحمر. Alors, باش نبين ان هذه l'équation admet au moins une solution, il faut montrer que f est continu sur AB, هذه الاولى. ثاني حاجه il faut montrer que f de A fois f de B strictement inférieur à 0. اذا هذه اش كتعني هذه كتعني ان لا سوليسيون ديالي الفا مثلا غادي يكون كومبري entre B et A. داكور؟ هذه نفس المعنى ديال هذه. هنا كونتينيو سور AB. بالنسبه لهنا شنو كيقول لي؟ ماشي عوض او موان كيكتب لي ادمي اون سوليسيون اونيك. اذا لا كونديسيون الاولى لا ميم شوز هنايا نفسها. لا كونديسيون الثانيه حتى هي كنعاودها نفسها هنايا. اشنو كنزيد بوغ غارونتير لينيسيتي؟ لان مثلا فاش كيكون عندك مثلا هنايا باش كتكون عندك مثلا فونكسيون كونتينيو من ا مثلا هذه ا ياك وهذه بي نقولوا مثلا اف دو ا نيجاتيف هذه هي اف دو ا و اف دو بي بوزيتيف. اذا باش دوز من هنا هذه هي اف دو بي مثلا لا كورب هو هذا. اذا باش دوز من هذه لهذه باش دوز من هذا البوان لهذا البوان لابد ما تقطع لاكس دي زابسيس او موان اون سول فوا او موان اون فوا. دابا هنا راه كيقطع 3 المرات. الا بغيتي يقطع في مره واحده خاص تكون عندك مثلا كرواسونت ولا ديكرواسونت ستريكتومون ديكرواسونت ولا ستريكتومون ديكرواسونت ولا ستريكتومون كرواسونت. اذا هنا خصنا نزيدو اف اي ستريكتومون مونوتون سور ا بي. اذا باش نضمنوا لينيسيتي هذه اللي كتضمن لنا لينيسيتي. بالنسبه لهنا كيقول لك ادمي اون سوليسيون اونيك ياك ولكن كيقول لك مثلا اونيك دون دابا هنا فين كاين الاشكال كتكون دون ار ولا 0 بلس لانفيني كيكون واحد الانترفال نون بورني. يعني ما نقدروش نحسبوا اف ديال بلس لانفيني يعني ما نقدروش نخدموا اونيك هنايا دون ا بي. ما نقدروش نحسبوا مثلا ليماج دو ا ولا ليماج دو بي باش نقدروا نخدموا بهذه. اذا في هذه الحاله 3 كونديسيون اف تكون كونتينيو سور دابا نقول هنا هذا الانترفال نسميه اي يقدر يكون حتى هذا. دونك اف كونتينيو سور اي وخاصني هاد لا كونديسيون الثانيه كتحول لي اش هي كتولي اف دو 0 ابارتيان اف دو اي. يعني خصني نحدد ليماج ديال الانترفال باغ لا فونكسيون اف وهذاك ليماج اللي غنلقاه مثلا جي خصني نتيستي نشوف واش الزيرو كاينه فيه. ثاني حاجه خاصني مثلا باش نكون عندي لينيسيتي ثاني اف خصها تكون ستريكتومون مونوتون sur l'intervalle AB. Là, sur l'intervalle I, pardon. Ça fait هذه التيوريم ديال وهذه بارفوا ما فهمتش الكونديسيون الثانيه. هذه ايه خصك دابا تحدي مثلا اف دو الانترفال ا بي مثلا اذا عندك لا فونكسيون كروسونت كيفاش كنحدوا صوره هذا مثلا هي اف دو ا اف دو بي داكشي اللي شفتو في الباك. واذا كانت ديكروسونت اف دو بي اف دو كيتقلبوا اف دو بي اف دو ا. واذا كانت مثلا عندك هنايا الانترفال مثلا كنديروا الليميت فوالا الا كانت هنا الانترفال مفتوح من هذه الجهه متفقين مثلا عندك هنايا بي مفتوح هنا مثلا مفتوح من هذه الجهه شنو كنديروا هنا كنحلوا هذه وكنعوضوا هذه بالليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير بي موان. نفس الشيء ثاني الا كان مفتوح من هذه الجهه كنعوضوا اف دو ا باش بالليميت ديال اف دو اكس كون اكس طونفير ا بلس. الحنصالي صافي مزيان صافي مسيو شكرا. ولا اون جينيرال الا كانت عندك مرسومه مثلا اف دو اي غتشوفي لا فالور مثلا هي ام غروند ام تيل كو هاد بتيت ام شكون هي لا فالور مينيمال ديال لا فونكسيون سور لانترفال. بحال مثلا الا رسمت لك شي فونكسيون دايره بحال هكا دونك مثلا نديرو مثلا بحال هكا مثلا هذه هابطه من واحد طالعه مثلا 3 وجايه هنا مثلا هذا هو الانترفال اي.
ياك شكون هو اف دو اي؟ غادي تجي تشوف اش، غادي تقول انا غادي نمشي نحدد لا فالور مينيمال ديال الفونكسيون. لا فالور مينيمال ديال الفونكسيون مثلا هي 1 هنايا، وهنايا الماكسيموم هي مثلا 3. اذا مباشره غتقول هي 1 3. اذا كانت هاد 1 هذه خارجه مثلا، يعني هاد الانترفال فيه مثلا هذا خارج، غتخرج 1. كان ثاني هذا خارج من جهه من هنا، ما عندناش ما نديرو، لان هاد ليماج هاد 3 جات الوسط، دونك يبقى داخل. دونك هذوك لي تكنيك ديال الكالكول دانترفال حنا نشوفوا دابا كيفاش غنحسبوهم. صافي هذا غير ريزومي ديال تي في اي. واضح؟ دقيقه سيدي نقولها قربت نسيت. غيبقى الفيديو، غيبقى عندكم فيديو. دغيا حتى من بعد سميتك، حتى من بعد نقلب الفيديو ملي غنطلقوا لكم. الفيديو فيه بعدا غير واش باقي عندنا، واش كنسجلوا ولا لا. كيتسجل صافي. يلا. ماشي وي صدت فاش واحد هضري شويه بجهد نورا. كنت شفت كاتبين مونطريك كدوي على راسيل ياك. شفتهم كانوا كاتبين مونطريك لا تمرين واحد اخر وقيلا تا هو كنتي صيفطتي لي كيقول مونطري كو ليكواسيون اف دو اكس دو اكس لا اف دو اكس ايغال اكس ادمي اون سوليوشن. إلا عطاك مثلا اف دو اكس كتساوي اكس، إلا عطاك ليكواسيون اف دو اكس كتساوي اكس، اش غديري؟ تحولي هاد اكس بلاصتها اف دو اكس موا اكس صافي، وغتعتبري هذه غتخدمي على، غتوضعي هي جي دو اكس، وغديري تيورم دي فالور انترميديير على جي ماشي على اف. صافي شكرا. بيان. يلا ندوزو دابا نرجعوا فين كنا. باقي مازال ما بديناش في اكزارسيس، غير ذكرتكم ب هادشي هو غير واحد القضيه قلتها لكم بحال في الكا ديال اي بارفوا كنسميوها تيورم دو لا بيجيكسيون. هذيك الحاله فاش كيكون الانترفال نون بورني اي، درت لكم اي الاخرى فاش كتكون ار ولا هذا، هذوك لي كونديسيون كنسميهم تيورم دو لا بيجيكسيون. يلا ناخذ مثلا هنا سوا اف soit une fonction f définie sur un intervalle. Énoncer le théorème de la bijection. إذا شكون هي التيوريم de la bijection؟ هي ديك الحالة الثالثة. دونك نقولوا f continue sur i. ياك؟ بس في سؤال أين حالة درنا؟ في دوك ثلاثة. f continue sur i و f strictement monotone sur مثلا i. Donc alors f est une bijection منين sur l'intervalle bijection de i vers g. شكون هو g؟ tel que g هو f de i. اذا فاش كنبينوا مثلا باللي راه عندنا واحد الفونكسيون f راها بيجيكسيون من i vers g، يعني راه فيما خديتي واحد كا هاد ليكواسيون، كيف ما خديتي هاد كا هنايا راه يمكن لك تلقى ديما داك اكس في اي اللي كيحقق هذه. يعني ليكواسيون اف دو اكس يساوي كا ادمي اون سوليسيون اونيك بور تو كا دون جي. داكشي باش حنا كنمشيو في لو كا فاش كتكون هذه زيرو كنمشيو نفيريفيو هذاك زيرو واش كاين في اي، يعني بحال غير كا بارتيكولي هذيك تيورم دي فالور انترميديير الاخرى. واضح ولا نعاود؟ Monsieur, وي فاش كنعطيونا في لا كيسيون énoncer le théorème, واش كنعطيو en général la propriété؟ هي هذه تيورم دو لا بيجيكسيون. زعما كنعطيو داكشي en général ماشي en se basant sur les données ديال l'exercice. لا اون جينيرال بحال اللي كيقول لك ذكريني بالتيوريم، التيوريم اللي فيها هادشي. داكور. ولكن عافاكم راه خاصني باش نقيد الحاضره باش نعرف شكون اللي كاين معايا، باش مره اخرى منين نبغوا ندخلوا النقاط ديال الدوره الثانيه نعرفوا مع من نتعاملوا. كاين حفصه بومهاود ياك، سمحوا لي واحد الدقيقه عافاكم نرجع بالزربه. هاد انوس قلنا شكون؟ قلنا هي ديك شكون انوس اسون بسمة. شكون هي؟ بسمة. كتبوا التسميات العلامه هي شفناها. كاين ايمان المعاري مزيان، كاين جندلي، زينب الحنصالي، ياسير، نادى مدرع، انا نادى كاينه هنا مزيان. السلامه نادى. سلام استاذ. دايره شويه لاباس؟ لاباس الحمد لله. ولات هذه
واخا زيد شكون اللي كاين ثاني هنا وانا صحابكم ما بقيتوش تقراو اي المحيي ايمان المعرب هي كاينه مزيان صافي المهم نعقلوا على الناس اللي كيقراو واخا يلا ندوزو مسير نعم مسير وي نسيتيني لا ناصر انا عاقل عليك راه حتى الاول دخلتي ما يمكنش الاول اللي دخل ننساه يلا انا غير كنشوف غير هاد الجداد وانت ونورا راه خلاص عارفينكم موجودين ديما يلا واخا نرجعوا للدوكيمون ديالنا نشوفوا دابا حنا يلا عطينا هاد سميتو دابا غنبداو الجواب شنو قال لك هنا montrer que l'équation exponentielle de x كتساوي x plus 4 admet au moins une solution dans 0,2 يعني غنمشيو للورقه ديالنا ديال الوساخ يعني بغينا ليكواسيون اكسبونونسيال دو x يعني غنديروا دوك لي كونديسيون الاولين بلس 2 ياك هذه ليكواسيون بلس 4 بلس 4 دونك هاد ليكواسيون اش غتولي هي اكسبونونسيال دو x موان x موان 4 كتساوي 0 دابا غادي نبوزي غادي نكتب هنا بوزون f de x égale l'exponentielle de x moins x moins 4. Donc, بالنسبة لينا حنا بغينا نبينو أن l'équation admet au moins une solution dans l'intervalle 0,2. إذا حنا بالنسبة لينا on a f et continue sur r. En particulier sur 0. Voilà, sur r, bien sûr, comme l'exponentielle. Voilà, continue sur r. وهذه c'est un polynôme. Donc, polynôme, ça y est, qu'est-ce qu'on continue sur R. Donc, je vais dire continue sur R comme somme de deux fonctions continues. De deux fonctions continues sur R. Yak. Donc, en particulier, sur 0,2. Yak 0,2, mais c'est 0,4. ها لا كونديسيون الاولى سالات لا كونديسيون الثانيه خصنا نحسبوا اف دو 0 شحال هي اكسبونونسيال دو 0 هي 1 موان 0 موان 4 هي 1 موان 4 صافي موان 3 مزيان ونحسبوا ثاني اف دو 2 هي شحال هي اكسبونونسيال دو 2 موان شحال موان 6 2 موان 6 ايوا شحال كتساوي هذه تقريبا شي واحد يحسبها لنا بالكالكولاتريس كاين اللي غيحسبها لنا بالكالكولاتريس المهم غادي نلقاو شي 1,38 شحال 1,38 تقريبا il est positif d'accord donc بالنسبه لنا f de 0 fois f de 2 est strictement négatif donc l'équation f de x égale 0 c'est-à-dire l'équation exponentielle de x égale x plus 4 admet au moins une solution يعني كاينه une solution ولا اكثر المهم كاينه على الاقل وحده une solution dans l'intervalle 0,2 صافي ندوزو للاخر pas de question يلا دابا غنمشيو لا كيسيون الاخرى La question الاخرى كيقول لك montrer que l'équation x à la puissance 3 plus x égale a admet une unique solution dans R. Donc نرجعوا ثاني x à la puissance 3 plus x plus égale a. ياك c'est ça. L'équation هي x à la puissance 3 plus x moins a égale 0. غادي نوضعوا ثاني posons h f de x égale x à la puissance 3 plus x moins 1. Donc la première condition déjà اول حاجه e égale r يعني غادي نخدموا بلا بروبريتي الاخرى on a f et continue sur car polynôme ياك il s'agit d'une fonction polynomiale condition 2 on a نسبقوا la condition 3 on a quel que soit x dans R la dérivée égale combien
Tout polynôme est dérivable sur R. La dérivée, Ah, c'est 3x carré plus 1. plus 1. Il est évidemment strictement positif. Donc, f est strictement 60. croissante. Bien sûr, la condition 3, il faut vérifier quoi fait de la condition. On vérifier que les 0 appartient à f de R. Donc, il faut calculer f de R. راه قلبتهم حيت غادي نحتاج فهمتوني ولا لا؟ حيت غادي نحتاج لا مونوتوني داكشي باش جبت لا كونديسيون تاع هو الاول. On a f de R égale combien déjà? La fonction elle est croissante. Il y a f de moins l'infini plus l'infini. Normalement, il y a la limite de f de x en moins l'infini, limite de f de x en plus l'infini. Limite de f de x en moins l'infini, c'est des polynômes. Donc, غادي ناخذ l'homonyme de plus au degré. Donc, quand on a dit, il y a moins l'infini. On a plus l'infini. Donc, il y a R. Donc, غادي نستنتجوا H, puisque 0 كاين في R, donc la 0 appartient à f de R. لأن f de R, il y a R. Donc, je غنستنتجوا comme conclusion. Donc, l'équation f de x égale 0, c'est-à-dire x à la puissance 3 plus x égale 1, admet une solution unique alpha non R. D'accord? Ça marche هادشي اللي كتبت؟ واضح؟ Oui. دابا غنجي ما كاينش شي سؤال ياك؟ كنشوف شي واحد بحال مضارب مع المايك. مي سي با غراف يلاه. غادي نمسحوا هادشي. بارفوا كيجيكم واحد السؤال هو x أس 3 بلس x كتساوي 1 ياك؟ هادي عندها دونك بيان سور حولناها ل x أس 3 بلس x موان 1 ايكال 0 وضعنا هادي هي f دو x. دابا عرفنا بلا عندها سوليسيون انيك في R. بارفوا كيقول لك اي كو يعني كيجيك واحد السؤال اي كو الفا هذاك لا سوليسيون انيك كومبري انتر 0 و 1. كنديرو فوالا هنا يسيفي دو كالكولي كوا نورا اف دو 0 فوا اف دو 1 خاصها تكون صغر من 0. فوالا يسيفي دو كالكولي حيت هذه هي اللي كتعطيني ان الفا كاين ما بين 0 و 1. اف دو 0 الا رومبلاسيتو هنا 0 بلس 0 ça fait 0 هي موان 1 fois f de 1 1 plus 1 ça fait 2 moins 1 il y a 1 donc il y a moins 1 et il est négatif donc alpha compris entre 1 et 0. هذا غير سؤال اضافي الا قال لك مونطري كو الا زادك هذه يسيفي تفيريفي غير هذه داكوغ. دابا لا ريونيون هي سالات ياك بقات لها غير واحد 3 دقائق ولا شنو هي. غادي ندوزو من بعد نعطيكم اللين وغادي ندوزو لواحد ليكزارسيس اللي تابعوا. واش كلشي كيسمعني؟ وي وي. اش كتفضلوا ندوزو لذاك ليكزارسيس اللي تابعوا ولا اللي من بعد منه؟ ولا نمشيو واحد تابع واحد؟ واحد تابع واحد. واحد تبع واحد. واخ يلا انا غادي نعطيكم شويه دابا واحد 4 دقائق بما تسجل عندي لا فيديو في البيسي ونعاود نصيفط لكم اللين.